يما، حبيت نهضر معاك في واحد الموضوع. يما، دوكا راني كبرت والشعر راه ناض لي في وجهي. ça y est، ناض لك الشعر في وجهك، راه عند الحفاف تحفف. اسمع، ما عنديش دراهم باش نعطي لك. لا لا، ماشي هكذاك يما، راني كبرت يا يما وكيما راكي تشوفي وراني ناوي. ما تقوليش بك راك ناوي تروح تخدم وتولي تدخل في الدراهم، ما تكرش عليا. لا يما، راني ناوي نتزوج ان شاء الله وحبيتك تروحي تخطبي لي وحده، راني لقيت بنت الحلال. وهذيك كي تروح تخطب وتزوجها راح تعيشها بشعر لي في وجهك؟ معليش يما، نجيبها ومن بعد ربي يفتح. اخي يقول لك المراة كي تجي يتفتحوا معاها بيبان الخير. لا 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 لا، لا، ما نغبنش بنت الناس معاك. نهار تكون خدام وداير تاويل بطوموبيلك بدارك باش نجيب لك لاله تنسى باش تكون هي السلطانه عندك. ما نجيبش انا بنات الناس يتمرمدوا. اللي يكذب عليك اللي قال لك تجيب خيرها، جيب خيرك انت من بعد جيب بنات الناس. انا ما نرضى، كيما ما نرضاش على اختك ما نرضاش على بنات الناس. ما لا، شوفي يا يما، انا راح نقول بابا يخطبها لي، انت ما حبيتيش. وزعما كي تكون عند باباك راح يخطبها لك باباك.